رسول أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اعلموا أيها المسلمون ان يومكم هذا يوم عيد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا الله اكبر الله اكبر لا اله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ويومكم هذا يوم فيتمو في فيتم به عشرة الحجة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من عشرة الحجة يعدل صيام كل يوم منها بصيام السنة وصيام كل ليلة منها بصيام ليلة القدر لا سيما صوم عرفة فقد قال النبي عليه الصلاه والسلام قيام يوم عرفه اعتصم على الله ان يكفر السنه التي قبلها والسنه التي بعدها الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر ويوم هذا يوم نهر وقال رسول الله صلى صل الله عليه وسلم ما اول الصحابه صلى الله عليه وسلم والله اكبر الله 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 اكبر